السلام عليكم. معكم مصطفى النسوين. اليوم الحلقة الأخيرة من التمديدات الكهربائية المنزلية. في عنا جهاز إنارة أول، جهاز إنارة تاني. مفتاح أول بده ينير الجهاز موجود هون، وفي عندي هون مفتاحين، واحد فقط للجهاز الإنارة الموجود هون، والتاني بتشارك مع المفتاح الآخر كدركسيون ليشغل الجهاز الموجود هون. بالمخطط كيفية الوصل بدها تكون: في عنا المفتاح الأول اللي بده يشغل كدركسيون مع أحد المفتاحين الموجودين هون للجهاز الإنارة الموجود الأول، والجهاز الثاني هو بده يشتغل من المفتاح الثاني من أحد المفتاحين لحاله بدون مشاركة أحد. ننتقل للناحية العملية كيف بدنا نتم هالأمور هاي. في عنا هون التيبات الموجودة بالحائط، بدنا نحدد عدد الأشرطة اللي بدها تمر من اللوحة الرئيسية إلى كل نقطة موجودة عنا. دائما من اللوحة الرئيسية بناخذ المفاتيح أو الأشرطة الأساسية: الفاز والبارد والحماية الأرضية. المفتاح الأول بياخذ 3 أشرطة، ولكن هالأشرطة 3 هي عبارة عن خطين ذاهبين إلى المفتاح الآخر الموجود هون، وخط راجع إلى جهاز الإنارة إذا هون عندي المفتاح مع جهاز الإنارة بتشارك مع المفتاح الموجود هون. المفتاح الموجود هون، أحد المفتاحين و ب مع المفتاح الموجود هون بشكل دركسيون لإنارة النقطة هون. إذا دائما جهاز إنارة بياخد 3 خطوط: خط الراجع الجاي من المفتاح، والخط البارد، وخط الحماية الأرضية. الوصل بين النقطة هون والنقطة الثانية هي عبارة عن الخطوط الرئيسية 3 مع 3 خطوط الراجع إلى جهاز إنارة والبارد والحماية الأرضية، إضافة إلى خطين الواصلين إلى المفتاح هون. لاحظوا في بي 16 ما أخذت في بي 20 لأن عندي 6 خطوط. من الموزع إلى جهاز الإنارة في عندي 5 خطوط. ليش ما 6؟ لأن الخط الجاي من المفتاح الراجع اعتبرنا إلى جهاز الإنارة إذا وصل لهون، وبالتالي ما بيتابع طريقه، بيتابع بس الخطين التانيين الواصلين إلى المفتاح. وفي عنا خط الفاز والبارد والحماية الأرضية. الترتيب ما قبل الأخير عنا 6 خطوط. شو السبب 6 خطوط؟ الخطين حكينا عنهم الواصلين المفتاح من المفتاح الأول، وخط راجع من المفتاح الثاني إلى بي، وخط الفاز والبارد والحماية الأرضية. والفاز أو المآخذ بتاخذ الخطوط الرئيسية 3. نشوف هالشي هاد صحيح بالنقر على زر تيست برو. إذا تم الأمر ننتقل للمخبر العملي ومنشوف الشغل كيف بده يتم. هي المخبر العملي. هون في عنا مفتاح أول بده يشغل الجهاز إنارة الموجود هون. هون عندي مفتاحين بده يشغل الجهاز الموجود هون، إضافة إلى مفتاح آخر موجود بنفس النقطة بده يشغل الجهاز هون. بلاحظ الدوسة الدوسة دي، الدوسة بي عبارة عن مفتاحين، والدوسة سي هي المآخذ، والدوسة اف هي عبارة عن مفتاح. وفي عنا التيبات الواصلة بيناتهم. الضغط على الدوسة لاحظ انه الدوسة عبارة عن موزع إضافة إلى مخرج لجهاز إنارة. شوف انه فيها الخطوط الرئيسية 3، وكيف بدي مدد الأشرطة في التيبات. لمعرفة الأشرطة الموجودة هون وكيف بدنا نمددها إلى الدوسة دي، أول شي بناخد الأسهل واللي هو الدوسة F، لأن الدوسة F عبارة عن فقط مفتاح وبمر فيه 3 خطوط. الخط الأول هو الخط الراجع إلى جهاز الإنارة، اخترناه أبيض، وعندي خطين بشكل دركسيون مع أحد المفتاحين وراح أخده أسود، وبقدر وصلهم مباشرة بالمفتاح.
إذا في عندي الخط الراجع اللي قلنا لونه أبيض، وخط أسود أول، مع خط أسود تاني بشكله الدركسيون أو الدرج. نرجع للدوسي A. لحتى اقدر مدد الخطوط ايضا بدي اخذ الخطوط الواصلة الى الدوسي دي. الدوسي دي بتشكل وصل بين جهاز الانارة الى المفتاح، وبالتالي في عندي انا الخطوط اثنين الواصلين الى المفتاح الاول بشكل دركسيون اضافة الى الخطوط الرئيسية 3، وبالتالي هون في عندي 5 خطوط لان الخط الابيض واصل الى الجهاز الانارة. ندخل الى التيب الواصل الى الدوسي دي وبنختار 5 خطوط. الخط الرئيسي 3 الفاز لونه بني، والبارد لونه ازرق، والحماية الارضي لونه اخضر، اضافة الى خطي الدركسيون اللي قلنا عنهم انه لونه اسود. إذا بنشوف الدوسي A كيف صارت. إذا صار عنا الخطوط فيني وصلة مباشرة. هلا في عندي خط حماية أرضي وصلته إلى جهاز الإنارة، وفي عندي خط بارد وصلته إلى جهاز الإنارة. فيني وصل خط البارد أيضا إلى جهاز الإنارة حتى ما أعمل تعقيدات بالتوصيلات، وخط الحماية الأرضي أيضا إلى جهاز الإنارة. خط الفاز إلى الدوسي دي، وبيبقى الخطين الواصلين الدركسيون الواصلين بين المفتاحين. هلا صار فينا نروح للدوسي A ونشوف كيف بدنا نكفي التمديدات. دوسي دي عفوا. نفتح الدوسي دي، بنلاحظ عنا الخطوط القادمة من الدوسي A، وفي عنا خط رايح إلى أو تيب رايح إلى اللمبة، واللمبة قلنا عنا إنه عبارة فقط عن 3 خطوط. هالثلاث خطوط ما فيها دركسيون، فقط خطوط عادية. يعني في عنا خط راجع، وخط حماية أرضي لونه أزرق، خط بارد لونه أزرق، وخط حماية أرضي لونه أصفر. والخط الراجع راح نختار لونه رمادي. هنا نبدأ مباشرة ونوصل هالخطوط هيدي بالإشارة بجهاز الإنارة. الخط الراجع من المفتاح، وخط الحماية الأرضية، إضافة إلى الخط البارد. نرجع إلى الدوسي دي. هلا صار فينا نعرف شو هي الخطوط اللي بدنا نمررها بالدوسي إلى الدوسي بي. خط البارد وخط الحماية الأرضية فينا ناخده مباشرة من الدوسي A. إذا بده يمر بخط الدوسي B هو الخط الراجع من الدوسي E، وخطي
الدركسيون إضافة إلى الخطوط الرئيسية الثلاثة. إذا صار عندي 6 خطوط. ست خطوط، وباخد الفي ب20 لأن عندي صار أكثر من 5. الخطوط الرئيسية نفسها ما تغيرت، فاز بني، بارد أزرق، وحماية أرضية أزرق عفوا أخضر وأصفر. في عنا خطوط الدركسيون اللي حكينا عنها، الخطوط الراجعة أو خطوط الدرج، وعنا خط راجع ثالث اللي هو خط الإضاءة للمفتاح الثاني. ننتقل للدوسة بي، بنشوف خطوط موجودة. إذا بنكفي الوصل بالدوسة دي قبل ما نتابع للدوسة بي. الخطوط السوداء مباشرة فينا نوصلها الدركسيون، وفي الخط الفاز أيضا فينا نوصله مباشرة. خط الراجع الرمادي فينا نوصله مباشرة. بيبقى عنا الخطي البارد والخط الحماية الأرضية فينا نستعمل مساعدين إلون. أيضا 3 بدنا الأول والثاني والثالث، والحماية الأرضية نروح للدوسة بي. لحتى نقدر نوصل هون كمان فينا نوصل مباشرة للمفاتيح، ولكن المآخذ قلنا دائما عنها انها بسيطة، 3 خطوط، وهي الخطوط الرئيسية الفاز والبارد والحماية الأرضية بني أزرق وأصفر مخضر. نفتح الدوسة سي أو هي المآخذ، ومباشرة بنوصل الفاز البارد والحماية الأرضية. بيبقى عنا الوصل في الدوسة بي. الدوسة بي أول شي في عنا خطوط الدركسيون. في عنا مفتاح، بنلاحظ إنه في عنا مدخل ومخرجين، مدخل ومخرجين. الخطوط الرئيسية واصلة إلى، أو البارد والأرضي واصل إلى المآخذ، فقط إلى المآخذ، ما عنا بالمفتاح لا بارد ولا عنا أرضي. عنا خط الدركسيون، هي واحد وهي المخرج الثاني. ونلاحظ إنه هذا المفتاح في عنا خط دركسيون له مخرج أول ومخرج ثاني، وعنا الخط المخرج الثاني للمفتاح الثاني، هي مخرج ثاني. بيبقى عنا خطوط الإدخال، خطوط الفاز. راح نستعمل مساعد من شان الفاز لأن عنا 3 مداخل إله. هي أول، هي تاني، وهي تالت،
وفي عنا الرابع هون، إذا نستعمل 5 مداخل، وعنا هي الرابع. يفترض هلأ حاليا إنه الأمور تكون تمت بشكل سليم. فينا نرجع هلأ للدوسة دي، الدوسة A، نلاحظ انه الامور ما عاد في عنا اضاءات، اذا يفترض انه الامور تمت بشكل سليم. نعمل تيست، ان تمت الانارة بيكون الوصل صحيح، اذا تمت الانارة وبالتالي الوصل صحيح. هيك بكون خلصنا اخر حلقة من التمديدات الكهربائية المنزلية. فيكم دائما ترجعوا للوصف وتشوفوا كل الصور، انا حاطط لها رابط لحتى تنزلوها اذا كنتم تحتاجوها بالمساعدة. شكرا لكم والى اللقاء.